ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني والله. انا النهارده جايه اعمل كركديه. انا بعشق حاجه اسمها كركديه، واكيد انتوا عارفين بقول لكم كتير. فجايه اعمل عصير الكركديه بكذا طريقه، يعني مفيش اسهل منه بصراحه، ومع الجو اللي احنا فيه دوت. يعني هتبقى حاجه تحفه ان احنا نشرب في الجو دوت حاجه ساقعه كده ويكون اساسا مفيده. دي كوبايه كركديه، بس اللي هي الورده الكامله، يعني هاتوا افضل نوع كركديه. انا جايبه ده الكركديه الاسواني الورده الكامله، يعني ده بصراحه افضل حاجه. انا بس هشوف بقى هنعمل ايه. دي كوبايه، ودي بوله وفيها ميه من الحنفيه عاديه، او حطي ميه ساقعه. تمام كده. نحاول. ده هياخد وقت شويه. انا مش هحط كتير، لاني دوت اللون بتاعه يعني هو مركز يعتبر، يعني هو شديد جدا يعني عن اي نوع كركديه تاني انا جربته. ده افضل نوع. حطيت في الميه عادي من الحنفيه كده، وهسيبه لحد ما ينزل لونه وتركيزه كله وكده، وهحط عادي عليه السكر. ده هياخد وقت شويه لحد ما يتعمل، بس انا قلت اعمله بكذا طريقه للي بيحبوا الكركديه زيي. وهحط عليه هدوب مع السكر. انا هنزل عليه بكوبايه سكر. هو بياخد سكر كتير، بس دي حاجه مؤقته لحد ما ينزل لونه. ده لو محدش مستعجل عليه ينقعه من بالليل. دي طريقه يعني نقعيه من بالليل وسيبيه ينزل براحته لونه والقيمه بتاعته، وهو هينفش اساسا. يا شايفين الورده دي هتبقى كبيره، فاللي مش مستعجل عليه ينقعه بين بالليل في بوله. هي دي كوبايه كركديه، ولو احتاج هنحط تاني، ما احتاجش واللون تمام والتركيز كان تمام خلاص. دي اول طريقه، ودي هنصبر عليها بتاع ساعتين 3. هندوب السكر ونسيب الكركديه ينزل كل ميته. الطريقه بقى التانية، انا حاطه حله على النار وفيها ميه بتغلي. هتيجي كده حله على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. وفيها ميه بتغلي، وهننزل برضو عليها البخار بنفس الكوبايه. هنشوف بقى اني اسهل طريقه واسرع طريقه، ويعني الطريقه المضمونه. هجيب بقى عليها برضو كوبايه سكر واجيب. ادي هننزل برضو عليها كوبايه سكر. ويا ريت السكر يكون ناعم عشان يدوب بسرعه. بصوا كوبايه، بصي تركيزه والله يا جماعه. لا هيتزود ميه تاني طبعا. اسرع طريقه واحسن طريقه انا بحبها الطريقه ديت، الميه المغليه بتنزل الكميه بتاعته على طول. وطريقه تانية اللي انا بحب اشربه بيها على طول دوت، بعمله زي التانك كده. بصوا، وتركيزه عالي جدا، يعني هو عاوز يتخفي برضو كمان شويه. هسيبه بس دقيقتين على النار برضو ينزل كل اللي فيه ده كده. خلاص يعتبر خلص. ده بقى يدخل التلاجة يسقع، مش اي حاجه. السكر حسب ما انتي بتحبي، هو هيحتاج سكر تاني، بس انا بس ايه رميت كوبايه سكر معايا بس كده. وبعد كده هظبط انا السكر بتاعه، بعبي في ازايز. بصوا تركيزه والله كان كوبايه. ده على يعتبر لتر ميه واكتر كمان، ولسه هزود. هجيب كوبايه ميه. ادي كده تقلي تاني. ولسه هشوف انا وطيت عليه. لسه هشوف بقى تركيزه برضو تاني. يعني هو برضو تقيل. هدوق طعمه واشوف تركيزه. هسيبه شويه ونشوف تالت طريقه ايه. هسيبه شويه على النار برضو واوريكم التاني. بصوا ادي الطريقه الاولى اللي هي بالميه وميه من الحنفيه. لو ميه ساقعه بقى يعني لا ما ينفعش، هيفضل كتير جدا عقبال ما ينزل قيمته ولونه. وبنتي عماله تقفي دوبت السكر اهو. بس بصوا يعني نفس الكميه دي محطوطه على نفس الكميه اللي هناك بنفس مقدار الميه. بصوا الفرق.
فانا بحب لما بعمله عصير، انا قلت اجرب معاكم الطريقتين واوريكم اني الافيد واني الاسرع والاحسن. اما بحب اعمله عصير لا، بحب اغليه واسيبه يبرد واعبي في ازاز واسيبه في التلاجة، بيبقى طعمه تحفه اساسا. طعمه نفسه بالتركيز كأنك جايباه احسن من الجاهز كمان، يعني من محلات العصاير الكبيره وكده، لا بيبقى احلى كمان. لكن دوت ما يعني بحس ان هو برضو ايه، وهيتقل وهيدي اللون برضو، هيتقل وهيبقى طعمه حلو، بس بحس ان مش مدي الطعم بتاع الكركديه الاصلي. فانا بحب ان انا اغليه واصفيه واسيبه يبرد خالص واعبيه في ازاز، وبيبقى عصير تحفه. وفي بقى الطريقه ديت اللي انا معتمداها، ان انا بتعامل معاه زي الشاي. دي مطحنه وفيها شويه كركديه هنطحنها بقى واوريكم هعمل ايه. ده كركديه برضو الحبه الورده الكامله، وهطحنه معاكم. بصوا انا كده ضربته معاكم، طحنته في المطحنه، خليته بودر تمام. وبجيب على قد الكميه سكر، يعني مثلا ده بتاع ربع كوبايه ودي ربع كوبايه سكر اهي صغيره بتاع كده. اللي عاوز يخليه خام يخليه من غير سكر، بس بيبقى تقيل جدا. بيبقى ده بقى الوصفه دي انا معتمده. عيالي عصبوني اجري على المطبخ اعمل كوبايه الكركديه دي. اي حاجه تعبت من الشقه وكده او مجري على طول، عامله كوبايه الكركديه دي بتتعاملوا زيها زي الشاي بالظبط. تحطوا انا بحط دي يعني معلقه الا حاجات بسيطه. لو على الكوبايه دي تحطوا معلقه عشان دي كبيره، انا بشرب في كوبايه اصغر شويه فبحط معلقه الا ربع، وبحط بتاع معلقه ونص سكر تاني، لان هو بيبقى مزز جدا، بيبقى طعم والله يا جماعه تحفه. وهنعبيه بقى. بصوا اهي والله، بصوا بقى انا عملت كميله بس على البطرمان بتاعي، يعني انا كل بصوا ده البطرمان اهو. بصوا عامله بنفس الطريقه، بس انا يعني يا ريت بقى تحطوا في السكر الناعم افضل. انا قلت برضو الطريقه ديت هوريها لكم، بجد تحفه للي بيحب الكركديه وبيحب يشربه. الطريقه دي هتسهل عليكي كتير، احسن من نقع والكلام دوت. لا، هتخشي تاخدي معلقه على كوبايه زي ما كأنك ما بتعملي الشاي بالظبط. تحطي بقى معلقه على السكر اللي انت عاوزاه، بتحبي سكر تقيل بتحبي سكر خفيف براحتك. وتصبي الميه المغليه وتقلبيه كويس جدا بس عشان السكر يدوب وتشربي، بيبقى طعمه والله يا جماعه تحفه، جربوه. والتاني بقى انا عاملاه عصير، لان ولادي بيفضلوا احنا حرانين فزهقوا. والعصاير الصناعي دي انا عندي برضه عصاير صناعي بقى، بس لا لقيت عندي الكركديه وعصاير طبيعي، ولما بيسقع بيبقى تحفه. دي اول طريقه. بس بقى معلقه لو على كوبايه كبيره تحطي معلقه، على كوبايه صغيره معلقه الا ربع، والسكر اللي انت حباه، وتصبي الميه السخنه وتقلبي وتشربي. الف هنا والشفا والله. ده بقى هياخد بتاع ساعتين 3 4، لاني بقى بيفضى عشان الميه مش سخنه لسه هينزل في لونه. دي الطريقه دي انا بستصحبها، لان انا ببقى عاوزه الحاجه على طول تنجزني. بصوا دوت بقى، بصوا عمال اللون عمال يتقل تاني، وهي نفس الكميه اللي محطوطه في دي محطوطه في دي. بص الورده ابتدت تنزل كل لونها. بصوا لو انتوا شايفينها فتحت، مش عارفه كده بتهرب مني والله. انا مش هاكلها، انا هشربها. لو وصلتوا بقى معايا لهنا متنسوش الاشتراك واللايك والشير ليا ولسليم. طبعا سليم انتوا عارفينه طبعا، خشوا شوفوا فيديوهاتي اهي. بصوا اللون ابتدى ينزل ازاي. اهم حاجه نوع الكركديه يبقى نضيف. ده كركديه الورده الكامله، ده تقريبا افضل نوع الاسواني. بس هو كفايه كده، هو غالي اساسا وكفايه قوي كده. بس سيبوه بقى يبرد وفي قلبيه الورد، يعني الورد بتاعه سيبوه يبرد هو في قلبيه عشان برضو ينزل اي حاجه فيه. ولما يبرد خالص برضو هرجع لكم. بصوا انا بقى شلته من على النار.
جيت ادوق، انا حاطه كوبايه سكر والله مظبوط جدا سبحان الله. ده لما بعمله بالميه الساقعه او كده افضل احط في سكر احط في سكر. ده بص قد ايه والله، واخد كمية يعني كوبايه سكر او كوبايه الا حاجات بسيطه، وطعمه مسكر والله يعني مظبوط. انا بالنسبه لي مظبوط جدا. اللي بيحبه مسكر قوي يزود، بس ما يزودش كتير على الكميه دي بتاع نص كوبايه. بصوا نزل كل الفايده اللي فيه وكل ميته. بصوا بقى الشلل اللي هنا ده، بص ولا كأني حصل في حاجه لسه. لازم يتنقع 24 ساعه عشان تاخدوا النتيجه. فانا ما بحبش الطريقه دي، انا بحب بصراحه الطريقه دي وطريقه الطحن، لاني انا بستهلك كركديه كتير جدا. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. بس كده انا هسيبه يهدى شويه بقى واصفيه. انا كتركيزه كده تمام، تركيزه تقيل يعني بالنسبه لي مش تقيل زياده عن اللزوم ولا خفيف. طعمه انا دقت طعمه تحفه، طعمه بجد وهم. ومش هحط سكر. انا بقى اولادي عاوزين يسكروه شويه، هم يحطوا في الكوبايه اللي هيصبوا فيها معلقه او نص معلقه. كان بالنسبه لي تركيزه وسكره تمام قوي يعني. والله العظيم انا ما صدقتش ان هو ده. انا قلت هحط كوبايه سكر وبعديها هكمل سكر بس لما ينزل من على النار. لا سكره مظبوط جدا. بس اللي بيحبه مسكر قوي يزود، لكن هو كده تمام قوي. زي نفس طعم العصاير اللي في الشارع بالذات اللي احنا بنجيبها اللي في الازايز دي والله. بصوا افيد واحسن وانت عاملاه في البيت بايديكي، وانضف كتير. بصوا كده كله طلع. بس بقى هعبيه بقى في ازايز وارجع لكم. طريقه البودر ديت تحفه، جربوها. بس ما اللي بيحب بقى الطريقه ديت ينقعه من بالليل، يعني ينقعه من بالليل 24 ساعه. بس انا بفضل ان الفايده كلها بتنزل عن طريق الميه المغليه، يبقى تحفه. وهي هتعبي في ازايز، هتسيبيه يبرد خالص وتعبي في ازايز وتدخليه على التلاجة ويبقى تحفه. قدامكم الثلاث طرق دي: ميه عاديه او ميه ساقعه او ميه ساقعه من التلاجة او ميه من الحنفيه، والسكر ونقعت عليها الكركديه. دي كانت ميه بتغلي ونزلنا عليها وسيبناها على البوتاجاز شويه بقى في ثواني كده وهيهدى ويتصفى خلاص. والتاني البودر اللي احنا ضربناه في المطحنه، ولازم كميه الكركديه تحط عليها قصادها كميه السكر. ما تحطوش عليها اي حاجه، ولا ملح الليمون ولا اي حاجه مطحب، لان البطرمان بيقعد عندي بالسنه. يعني انا لو مثلا مش موجوده في البيت او ماليش مزاج اشرب كركديه او اي حاجه، البطرمان بيقعد موجود معايا بالسنه ولا بيحصل له اي حاجه. هو حافظ نفسه بنفسه يعني. ولا تحطوا عليه اي ملح، وما تخافوش والله ما هيبوظ من معاكم ولا هيسوس ولا طعمه هيغير. هيفضل كأنك زي بتشتري كركديه بودر من الشارع. يا رب اكون فدتكم. وانا بس اما اصبه في الازايز وكده واوريكم برضو تركيزه في كوبايه وارجع لكم تاني. انا كده صبيت كوبايه اهو، لان انا محتاجه اشرب بصراحه ريجير عليها. بصوا تركيزه. اللي عاوز خفيف عن كده يزود ميه، ويا ريت تكون ميه مغليه. اللي عاوز ده، بس انا بالنسبه لي ده التركيز التمام، ولا تقيل قوي ولا خفيف، وطعمه تحفه والله يا جماعه. جربوه ودوليه. بصوا وخد ثواني والله، ما خد ثواني. لكن ده بقى يعني اقعدوا جنبيه 24 ساعه 48 ساعه، بس هيديكوا النتيجه برضو. يعني هيديكوا النتيجه، بس هياخد مده طويله جدا ان هي الورده تنزل كل اللي فيها. ده ما خدش 5 دقايق وجهز. اللي عاوزه بقى يشربه سخن، انا دلوقتي هعبيه بقى في ازايز واشيله بقى في التلاجة كده خلاص انتهى. وادي الكوبايه وهو سخن. البودر بقى بيبقى نفس ده بالظبط واتقل بقى، حسب ما انتوا خلوا بالكم يا جماعه عشان ما تقلوش، لان حسب ورده الكركديه. لو الورده نظيفه ما تقلوش من البودر عشان بيبقى تقيل جدا. الورده نفسها ضعيفه لا، انتوا بقى ومزاجكم تقلي. بس اهم حاجه تجيبوا ورده الكركديه تكون نظيفه. وادي هو الشكل قدامكم اهو. وقولوا لي بقى رايكم في التعليقات، واني افضل طريقه انتوا كمان بتفضلوها. ما تنسوش بقى الاشتراك واللايك والشير. يا رب اكون فدتكم، ولا اله الا الله. باي باي.